السلام عليكم، كيفكم؟ إن شاء الله طيبين. اليوم بعض الأخوان أرسلوا لي ملفات حق لابات جديدة وين راح أشوفها. كنت بشرحها هسه إن شاء الله. سويت لكم إياها هنا على البلو جي، يعني نسخت عشان أشرح لكم إياها بس. طيب، أول شي يقول هو هذا عن الكونستراكتور والست والجيت. طيب، بس نفس الفكرة، بس المعطيات أكثر هذا. طيب نبدأ. أول شيء أول طلب يقول create a class student. طيب نسوي إنشاء كلاس جديد اسمه student. طيب اللي هو هذا public class student. طيب perform the following requirement. نفذ الطلبات التالية. الطلب الأول students class. طيب student class اللي هو هذا has 4 attribute instance variable. الانستنس فاريبل هذه هي بالبداية نكتبها. طيب 4 معطيات معطيكم، خلينا عليها. for instance variable student name، بعدين student number هذه student name sub 1 يمكن subject 1 هذه قصدهم subject 2. طيب شوفوا كاتب لكم اياها. طيب اول واحدة اللي هي student number هذه اللي هي هذه، بعدين student name اللي هي هذه، بعدها sub 1 اللي هي هذه. شوفوا السب نوعها انتجر، subject 2 نوعها انتجر، student number انتجر، النيم string. طيب انا بس مستغرب ليش ما حط هنا البرايفت. لو برايفت افضل، دائما instance variable خلوه برايفت. طيب طيب خلصناهم. هذا الأول طلب هو insert variable نكتب عليه هنا. طيب هذا insert variable. الطلب الثاني قال add constructor. سوي constructor without parameter، بدون parameter. نكبر هذه. قال without parameter. طيب in the initialization of the item set subject 1 داخل الكونستراكتور قال خلي subject 1 subject 2. طيب أول شيء حق الكونستراكتور معروف نسوي شيء public بعد اسم الكلاس اللي هو اسم الكلاس student. طيب نفتح قواس نسكرها. هذا البارامتر قال without parameter يعني فاضي، بس داخله قال حط subject 1 و subject 2. subject 1 subject 2 0 خلوهم أصفار اللي هذول ثنتين subject 1 كله أصفار داخله. هذا الافتراضي constructor افتراضي constructor. طيب الكونستراكتور الأول فاضي. طيب خلصت الكونستراكتور. بعدها قال add the method. قال سوي ميثود اسمها set student info. سوي ميثود جديدة اسمها set student info that set the student ID and name to specific value. نسوي ميثود set نسميها set student info. داخلها ايش تسوي هذا set student info؟ تسوي student ID and name. طيب تخزن ال ID وال name. طيب وين هذه الست نسوي داخله دائما public void. طيب public void دائما set. شوف هذا set وهذا set، اثنتين set student info على حسب طلبه هذا.
نفتح الأقواس نسكرها. قال داخله تكون المعطيات اللي يعطيك إياها student ID. student ID أكيد رقم integer والنيم string. طيب شوفوا student id integer id فاصلة string name. بعدين نسوي student name اللي هي هذه student name داخله ايش نوعها student number اللي هي id اللي هي هذه. طيب student name اللي هي name. طيب تجي هنا تمام. بعد add the method set marks. method ثانية عنده set ثانية اسمها set mark. set mark that set the mark of the two subject subject 1 و 2. نسمي مثل جديد اسمه set mark حق الدرجات. نفس الشيء قلنا دائما set تكون void. طيب نوعها قال 2 marks 2 subject يعني ثنتين integer ثنتين mark 1 mark 2 الدرجة الأولى والدرجة الثانية. طيب بعدها لما خلصنا هذه قال add method display. method اسمها display that show the student ID. تطلع رقم ال ID حق الطالب والاسم marks of درجات حق subject 1 and subject 2 and the average المعدل حق المادتين هذه. طيب أنا مستغرب ليش ما سوى الجت. طيب public void display. طيب هذه نفس الست. طيب المفروض انها جت ما ادري ليش غلطان ولا ايش الله اعلم. طيب double average النوع الافريج double. بعدين حسبها subject 1 زائد subject 2 قسمة 2 بيطلع بالدبل. طيب الدرجات بتطلع بالفواصل. بعدين يطبع على system.out println student ID هذه بين علامات تنصيص string يكتب student name يطلع الاسم المتغير student number. بعد هنا بين علامات تنصيص student name المتغير هذا يكتب اسم student. math يساوي subject 1 اللي هي الدرجات يمكن subject 1 أيوة الدرجات اللي هي mark 1 حق الماث وإنجليش subject 2. طيب بعدين يكتب له الافريج اللي هي هذه نفس هذه اللي هي subject 1 زائد 2 قسمة 2. بعدين هنا يطلع سطر جديد. طيب make change on display method to calculate the average of the student. master creating a new method display average ما سواها and print the result. يمكن هي شبكهم مع بعض هذه يمكن نحطهم مع بعض. طيب القسم الثاني قال سوي الكلاس الجديد اللي هو اللي داخل المين ميثود. قال سميه student info. سميه create a class اسمه student info with the main method. المين ميثود هنا هذه المين method. طيب create two student object student 1 انشئ اثنين object student 1 student 2. طيب استدعى الكونستراكتور نفس عملية السكانر student 1 نفس ما طلبه هو نفس الاسم اللي طلبه. يسوي new student بدون بارامتر اثنين student 1 student 2. طيب بعد نادى الأول اللي هو student 1 نادى هنا set student info اللي هي هذه اللي هي set student info اللي هي فيها ID أول شيء ID بعد string name. طيب أول شيء ID بعد student name تمام. بعد نادى student 1 set mark اللي هي الميثود الثانية set mark هذه الدرجة الأولى الدرجة الثانية mark 1 mark 2. طيب حتى الدرجة الأولى والدرجة الثانية نفس الشيء عاد للطالب الثاني نادى من هنا نادى الأوبجكت
بعدين set student info حط رقم الاي دي حقه، بعدين اسمه، بعدين student 2 set mark الدرجات حقه، الدرجة الأولى الدرجة الثانية. بعدين نادى الميثود الثالثة اللي هي student display، هذه student display student 2 display. طيب وخلص كذا، نشوف كيف يطلع بعد ما خلص. نسوي له كومبايل بينهم. نشوف كيف يطلع الناتج. طلع الناتج كذا student ID، نشوفه هنا student ID. طيب اللي هي هذه، بعد student name هذا نفس ما هو مسويها هنا. هو student ID هنا، يعني student name. طيب السطر هذا، بعد ماث كم أخذ في الماث وكم أخذ في الإنجليزي والأفرج حقه. طيب بعد أخلص هذا عشان يحط سطر فاصل بينهم اللي هي هذا الفاصل. بعد أعاد الكلام مرة ثانية حق الطالب الثاني student ID student name والأفرج حقه. إن شاء الله يكون سهل على الجميع، وبالتوفيق.